ستارلايت وبكاتني. مساء النور عليكم. انا فخورة انني وزانيه، وانا فخورة اللي دائما كانت القدوة ديالي هي الاستاذة ديالي لطيفة رأفت، فما كنعتبرهاش شي استاذه او فنانه، كنعتبرها الام الثانية ديالي واللي غنحييها بانا في عار كايمه. بحق ما بغيتكش تبكي. لا لا لا، عافاك. انا لا لا لا، وبغيتها هي تشاركني فيها لان هي البداية. ابدا، لا لا، ابدا ابدا، ما نقدرش. الوالدة يلاه فات عليها 4 شهور، ما نقدرش نغنيها. طرا لي بحال خويا، ما كنتش نغنيها من توفى خير الله يرحمه، كذلك انا في عارك يما.